أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو قتال تبارك पढ़ना है. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم كتب عليكم القتال وهو كره قتال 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 ता को बारीक पढ़ना है. قتل كتب عليكم القتال وهو كره كره لكم. كتب عليكم القتال قتال قتال ता बारीक पढ़ना है. كتب عليكم القتال शाबाश. وهو كره لكم. وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. फिर ता मोटा हो गया. قتال كتب عليكم القتال كتب عليكم القتال وهو كره لكم ها وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. شبش. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. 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 وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ठीक है, अब शुरू से पढ़े दोबारा. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون والله يعلم والله يعلم وأنتم لا تعلمون